مستمرين في برنامجنا مع صوت الفقراء ان شاء الله يا ربي، وهالاجواء الجميلة الحلوه. السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ ان شاء الله بخير. الله يسلمك. ان شاء الله الصحة وعافيه. الله يعافيك. ايش حققت كحلم بالعراق؟ والله شو ما حققت. يعني ما عندك حلم تريد تحققه؟ لا لا، وين حققت؟ ها؟ لا لا. يعني انت ماكو حلم ببالك؟ وين اكو احلام بالعراق؟ ها؟ وين اكو احلام؟ خطه ما عندك؟ شو ما عندي. كل شيء ما عندك؟ كل لا. شيء. شلون عايش؟ لا، كل شيء عايش. ما عندك، غير تسوي لك حلم عايش فشي. على الله. ها؟ شنو شغلك؟ والله اسواق. اسواق. يعني ما نفكر بس على نصورنا قدم من هنا قدم من هنا. انت كيوم كشاب ما نفكر بحلم تستقر، مثلا تتزوج، تفتح مشاريع، ما نفكر هيك شيء؟ يعني هسه اسالك إن شاء الله. كخطه تقول ما عندي خطه، كحلم تقول ما عندي حلم، يعني شنو هدفك؟ يعني ما تفكر بشيء؟ ان شاء الله. يعني شنو ان شاء الله؟ ان شاء الله راح يطور من نفسه بالمستقبل. في المستقبل، يعني شنو الخطة مالتك؟ شنو هي؟ هو الله شوف ايش كاتب لنا. يعني خالها على الله، ما عندك اي خطه؟ إيه، الحمد لله ولا. الحمد لله والنعم. متزوج؟ لا لا ما. تفكر بالزواج؟ لا لا، ها؟ خلينا نكون روحنا شوية شوية. يعني شنو شوي شوي؟ اي، قبل وين اخليها؟ بس ما حكي عنها. يقول بالضبط، ضحكتني. ان شاء الله الله يرزقك الله يخليك. ويفتحها بوجهك وتشتري بيت وتتزوج وتحقق كل احلامك واهدافك ان شاء الله. الله. بالتوفيق حبيبي لك ان شاء الله حبيبي. شكرا على هذا البرنامج الجميل.